السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل اولڈ از گولڈ۔ میرا نام ہے عرفان محمود۔ کامری 2020 2020 ستندر ما في فل كامل LE 2000 ماكينة 4 سلندر ديال تاني GLE فل كامل 2020 2500 ماكينة 4 سلندر. تمام. هذه كامري معي جي 21 ممكن واحد أسبوع بعدين نزل هو 21. هذا قديم 2020 دي السيارة ستاندر كرولا 1500 ماكينة، جنود أسود، ما في جناح، ما في شاشة، ما في كاميرا، بس هذه السيارة. اوكي. دي سيارة GLX هاي لوكس ومرتين 2700 4 سلندر 21. شوف هذه السيارة هاي لوكس GLX مرتين 2500 4 سلندر بدون دبل. هذا جير عادي، اقزاز كهرباء اوتوماتيك كله. هذه السيارة GXR 6 سلندر 21 6 سلندر 4000 ماكينة. هذه رقم 2 ما في 3. فور باي فور دبل 21. GXR 6 سلندر. هذه سيارة هايلوكس GL2 رقم 2 بنزين 21 4 باي 4 دبل يعني 2700 ماكينة 21 دبل. هذه سيارة بنزين GL2. تمام. 2700 4 سلندر 21 جير عادي ما فيها اوتوماتيك. هذه سيارة فورتيونر 6 سلندر 2700 ماكينة 21 4 باي 4 دبل. لون فضي GX 6 سلندر 6 سلندر 2700 ماكينة رقم 2 لون فضي 4 باي 4 اوتوماتيك ترانسميشن رقم 2.